متابعيني الاعزاء، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض كده صينيه بطاطس، وهنعمل معاها فراخ وشويه رز وسلطه وكده بقى. بصوا حبايب قلبي، انا هعمل تكه حلوه قوي. هعمل صينيه البطاطس لوحديها، وهسلق الفراخ. هم عايزينها ايه؟ مش عايزين الفراخ على البطاطس النهارده، عايزينها كده ايه، الفراخ محمره لوحديها. انا عندي هنا بصل، وعندي فصين توم، وعندي قرنين فلفل حامي. دول هاخدهم احطهم في الكبه، افرمهم واحط عليهم ملح وفلفل، وبعدين ادعك الفراخ بتاعتي بيهم، وادعك البطاطس بيهم. وشوفوا هنعمل ايه مع بعض. هفرم دول الاول اهم كده. بصوا يا حبايبي، انا كده فرمت البصل على الفلفل على التوم اهو. هنزل عليهم بقى كده بشويه ملح. خلاص، شويه حلوين كده عشان اتدلقت كلها. عادي مفيش مشكله، هنشيل كل اللي نزل على الوش ده. الغطا فلت، عشان كده ما بحبش انزل من لما بفتح علبه الفلفل ما بحبش اخد لان اتعملت معايا قبل كده بتدلق، فنخلي بالنا. ساعات الغطا بيبقى فالت كده، ساعات بتروح مدلوقه كلها، فعشان كده باخد كده او بالمعلقه وبحط ايه بيها كده. انا شلت طبعا اللي نزل عليه الملح ده كتير، خدت بس شويه صغيرين. هنزل بقى بشويه فلفل كده ونقطه سكر، حاجه بسيطه كده من السكر، يعني حوالي ربع معلقه صغيره بس كده اهي. خلاص، وادعكهم بقى كويس قوي كده. انزل ميه البصل كده، ادعكهم، واخد الفراخ بتاعتي ادعكها فيها، وبعدين هسلقها. الحركه دي بتخلي الفراخ طعمها حلو جدا، والشوربه طعمها حلو، ولما الفراخ بتتحمر بتبقى ملهاش حل بجد، بيبقى طعمها حلو قوي. انا حاطه ميه على النار تغلي. طبعا انا مش هاخد البصل ده كله، انا بس هدعكها كده من تحت الجلد كده، الصدر اهوت والورك كده. والخلطه دي ينفع نعملها ونشويها، بس بنزود لها طماطمايه. خلاص، وزي ما قلت لكم البهارات بتاعتنا ملح وفلفل بس اهو كده. خلاص اهو، هاخد بقى الفراخ بتاعتي دي وانزل بيها على طول بالشوربه اهو. بسم الله كده، بسم الله، وانزل في الميه بتاعتي. وهنزل كده بورقتين لوري. خلاص، وشويه كده من الحبهان المطحون اهو. نخلي بالنا بقى واحنا بنعمل كده اهو حبه. خلاص، بس ممكن بقى نقطع طماطمايه معاها برضو. نحط الطماطمايه وايه، ونسيبها بقى ايه تتسلق مع نفسها، فيها ملحها والفلفل بتاعها وكل حاجه. ونروح بقى نعمل صينيه البطاطس بتاعتنا. عندي اهو البصل بتاعي والبطاطس اهي متقطعه. هاخد بقى البطاطس بتاعتي كده ايه، وادعكها بالبصل دوت. ادعكها بقى كويس كده. بس انا بحب اعمل لها الخطوه دي، البصله الناعمه دي بحطها عليها. انا بعمل كده كده صينيه البطاطس ني في ني، بس بجد الخطوه دي بتخليها تحفه، وبنسويها قوي كده بتبقى عامله زي الزبده. خلاص، واجيب الصينيه بتاعتي افضيها فيها. اسويها الاول كده في صينيه ألمونيا عشان احطها على العين من فوق، وانزل بقى بكل البصل اللي عندي ده كده. خلاص، وعندي هنا بصلايه اهو مقطعاها جوانح، وهقطع اخرط عليها برضو فص توم كده حلو. الخطوات دي يا جماعه والله بتفرق في صينيه البطاطس بجد، بتديها طعم حلو جدا جدا جدا. خلاص، شويه يعني الحركتين دولت كده بتاعت البطاطس، البصله المفرومه بالملح والفلفل، وبعد كده نحط لها بصلايه كده جوانح. خلاص اهي هنزل عليها بيها. ودي بقى الصلصه اللي احنا عاملينها مع بعض. اللي عايز فيديو الصلصه يقول لي، وانا انزل لكم اللينك بتاع الفيديو بتاع الصلصه ده. دي صلصه اللي انا عملتها معاكم لما خزناها،
عملنا صلصه بتاعت البرطمانات اهي. هنزل كده بمعلقتين. انا مش هحط الصلصه اللي انا عاملاها ببصل، لان انا كده كده مقطعه بصل ومقطعه توم، فانا هنزل اهو بمعلقتين الصلصه دول كده وشويه زيت، وكده صينيه البطاطس بتاعتنا خلصت. ولا اروع من كده. نحطها بقى تستوي شويه، وبعد كده هندخلها في الفرن وكلوا احلى صينيه بطاطس. خلاص كده اهو. هزودها بقى شويه ميه عشان خاطر انا ما عنديش الطماطم، عندي دي صلصه، فكده هزودها شويه ميه اهو. اولع عليها بقى ونعمل ايه شويه الرز. خلاص اولع عليها واسيبها هي بقى تاخد وتدي مع بعضها كده، وهتبقى تحفه. هوريكم طبعا شكلها بعد ما تخرج من الفرن. خلاص اللي عايز يحط عصير طماطم يعصر طماطم ويحطها، بس انا عندي صلصه جاهزه، يعني انا اللي عاملاها وجاهزه. خلاص اللي عايز يزود اي اضافات يزود، انا كده مش هحط. صينيه البطاطس كلوها بالملح والفلفل بس، هتلاقي طعمها غير ما بنحط لها بهارات. يلا نولع عليها ونشوف هنعمل ايه تاني. بصوا حبايب قلبي، كده عندي صينيه البطاطس بتاعتي اهي، هي استوت 3/4 سوا. هدخلها في الفرن عندي، يعني ادوس عليها كده هلاقيها استوت اهي. خلاص هفضيها بقى في القالب بتاعي وادخلها الفرن. بصوا يا حبايب قلبي، كده صينيه البطاطس بتاعتي خرجت من الفرن اهي. شايفين شكلها عامل ازاي؟ بصوا بصوا الجمال بتاعها. عايزه اوريكم بس واحده كده. بصوا الصوص بتاعها، بصوا تخين ازاي، مش خفيف. بصوا بقى البطاطسايه عامله ازاي، دايبه ازاي معايا، وريحتها قلب الدنيا وطعمها زي العسل. يلا اسيبكم، انتظروني في فيديو جديد ان شاء الله. اسيبكم دمتم في رعايه الله وامنه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.